Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va corriger l'exercice 2 pour le cours ordre et encadrement dans R. Donc, soit x et y, deux nombres réels tels que x, pardon derrière x, encadré entre moins 2 et 3 et y moins 2, moins 1. Alors, encadrer chacun des nombres suivants, 2x moins 3y. Et c'est pareil pour les exercices de troisième année collège, mais il y a petit piège ici pour x, y, on va voir. Pour 2x moins 3y, c'est facile. On va commencer toujours pour on a x encadré entre moins 2, 3 et y moins 2, moins 1. Ça y est. إذا حنا بغينا encadrer 2x moins 3y, alors 2x puisque deux nombres positifs, on garde les mêmes choses. Moins 2 fois 2 est égal à moins 4, 3 fois 2 est égal à 6. Donc, on a 3y, mais عندكم ما غاديش نديرو الفرق différence. Non, il faut encadrer moins 3y, puis on va faire la somme. يعني ماشي غادي نأطر 3y و 2x وندير ناقص بيناتهم. إذا غادي نأطر moins 3y. Alors, moins 3y. Il a moins 3y, puisque 3, comme vous voyez ici, 3, moins 3, pardon, négatif. إذا غادي ندير moins 3 في moins 1 هي 3 نجيبها هنا، moins 3 في moins 2 هي 6 تولي هنايا. ثم on va faire la somme tout simplement 2x لاحظوا هنا plus moins 3y plus مع moins هي moins. داكشي علاش انا بينتها لكم في الاول، ما بغيتش نديرها ديريكت باش ما تلفوش. إذا moins 4 plus 3 c'est un moins 1, 6 plus 6, pardon, là. Oui, 6 plus 6 est égal à 12. Alors, 2x moins 3y encadré entre moins 1 et 12. وكنشوف لوجيكمون واش فعلا moins 1 inférieur à 12. حيت مع الوقت اللي كيخدم حتى الاخر كيلقى داكشي ما منطقيش 12 هنا وشي حاجه هنا مثلا صغيره. اذا في هذه الحاله خصو يرجع يشوف فين دار الفوت. مزيان. اذا الان غادي نشوفوا ديال اكس y. إذا هنا غادي نديرو دونك ou bien c'est-à-dire نفس الأشياء. دونك دو c'est-à-dire يعني هما كيتكرروا نفس المسائل، ما كاينش شي حاجة جديدة. إذا هنايا خدمنا هاد الكيستيون الأولاني، غنشوفو الكيستيون الثاني اونكادري اكس y. لاحظوا اكس y. لاحظوا هنا مزيان، حنا عارفين امتى فاش كنبغيو نأطرو البرودوي خصو يكون اكس مأطر بين عددين موجبين و ايكغيك مأطر بين عددين موجبين، ولكن في هذه الحالة عندي واحد اكس مأطر بين عدد سالب وعدد موجب، وعندي ايكغيك مأطر بين عددين سالبين. إذا في هذه الحالة هذه هنا تو سامبلومون إلا عندي ايكغيك مأطر بين عددين سالبين اون فا اونكادري موان ايكغيك. موان ايكغيك كتولي 1 2. علاش؟ باش يولي عندي باش نطبق القاعده، حيت القاعده ديال اكس مثلا محصوره بين ا و ب و y محصوره بين سي و دي. ام اكس y تو سامبلومون ا سي بي دي. امتى كنديروها؟ سولمون سي ا بي سي دي سون بوزيتيف. الا كان واحد فيهم نيجاتيف ما تقدرش تطبق هذه القاعده. اذا في الاول حنا اخترقنا القانون ودرنا موان ايكغيك باش نحصل على جانبين موجبين باش نطبق القاعده عاد نشوف داك موان كندير ليه. مي هنا كاين مشكل. لاحظوا هنا كاين ايه، هنا كاين مشكل، كاين عندي عدد سالب وعدد موجب. اش غادي ندير في هذه الحاله؟ في هذه الحاله هذه هنجزئها لجوج. اش غادي ندير؟ غادي ندير اكس محصوره بين موان 2 و 0 وغادي ندير او اكس محصورة بين 0 و 3. لاحظوا داك البلاصة اللي كتقسم بين المجال الموجب والمجال السالب تهنيت منه، درت هكا باش يولي عندي حالة ديال موجبة والحالة ديال سالب. عاد نخدم دابا هنا عندي موجب غيبقى كما هو،
وهنا عندي سالب حيت صفر نوتر كيف ما كان الحال غادي تولي عندي موان اكس محصوره بين صفر وجوج. هنا رديتها موان اكس. لاحظتوا باش يكون عندي بين موجب وموجب. دابا شنو غادي ندير ملي جزأت هادي لديك البلاصه اللي سالب والبلاصه اللي موجبه؟ شنو غادي ندير؟ غادي نخدم هادي مع هادي. لاحظوا غادي تولي عندي اكس موان اكس 0 2 اي موان y محصوره بين واحد وجوج. لاحظوا او بحال ما كنشر. لاحظوا اكس 0 3 اي موان y اذا في هذه الحاله هذه لاحظوا اشنو درت هنا. عندي هنا اكس محصور بين عدد سالب وعدد موجب. اذا بما ان صفر هو اللي كيفصل لي نومبر بوزيتيف لي نومبر نيجاتيف، هذاك هو الفيصل ديالي. اذا درت من موان 2 حتى ل 0 و0 حتى 3 ودرت او. اذا في هذه الحاله غادي نخدم هاد لابارتي نيجاتيف نخدمها مع هادي ونخدم هادي مع هادي. اذا لاحظوا هنايا درتنا لا ميم شوز. تخلصت من هاد الموان درت موان اكس هنا وقلبتهم وهذه خليتها كما هي. اذا لاحظوا هنا دابا هنا عندي الحق نطبق موان اكس في موان y. اذا اشنو كتعطيني هذه؟ 0 في 1 شنو؟ 0 2 في 2 4 موان في موان بوزيتيف. اذا كتعطيني اكس y. هاني اثرت اكس y في الحاله الاولى. غادي ندير او ثم غنأثر اكس y في الحاله الثانيه. عندي باردون هنا عندي موان هي تبقى 0 في 1 شحال؟ 0 3 في 2 شحال؟ 6. باش نتخلص من هاد الموان هذا غادي نتخلص من هاد الموان غادي تولي موان 6 هنا و0 هادي تجي لهنا. مفهوم؟ في الاول كانت عندي موان اكس y بلاتي باش تبان لكم عرفتكم غادي تلفوا شي شويه. موان اكس y لاحظوا محصوره بين 0 و 6. عاد تخلصت من موان رديتها اكس y موان 6 0 صايي. اذا لاحظوا عندي اكس y محصوره بين 0 و 4 وعندي اكس y محصوره بين موان 6 و 0. اذا بما ان اكس y شاده من 0 حتى 4 وفي نفس الوقت شاده من 0 حتى موان 6، اذا نقدروا نقولوا دونك اكس y شاده من فين؟ شاده من موان 6 حتى ل 4. باينه. اذا هذه هي الخدمه اللي كتكون هنا. حاولت نعطي حاله بحال الا قلتو استثنائيه. هنا عطيتكم جوج سالبين وهنا سالب وهنا موجب. الا كان هادشي كلشي موجب كنت غادي دير الضرب، ولكن هذه عطيتها لكم كتعطى بزاف لي زيكوال. داكشي علاش باش تستافدوا في نهايه المطاف. هذه اثرت اكس y محصوره بين موان 6 و 4. نتمنى انكم فهمتوا مزيان هاد لابارتي هادي. اذا الان غادي ندوزو خوازيام كا. إذا x plus 3 sur y. x plus 3 sur y. سي فاسيل. إذا هادي اونكادغيو x plus 3. لاحظوا كندير لي فليش باش تعلموا. x plus 3. Tout simplement on ajoute 3. Moins 2 plus 3 est égal à 1. 3 plus 3 est égal à 6. ثم خصني اونكادغي عاوتاني واحد على y. خصني اونكادري واحد على y. اذا في هذه الحاله لاحظوا الا اونكادريت هنا واحد على y لاحظوا غادي تكون عندي واحد على y المقلوب ناقص واحد على واحد. اذا غادي نديرو ناقص واحد هنا واحد على ناقص جوج غادي نجيبوها هنا. وطبعا راه كنشوفوا ان ناقص واحد صغر من ناقص صفر، يعني ملي كنديرو المقلوب الانفيرس كنقلبوا عاوتاني الطرفين. اذا ملي درت هنايا ما يمكنليش نطبق حيت هنا لاحظوا راه ما كنديروش القسمه في لونكادغومون. كاونكادغيو اكس بلس 3 وكنونكادغيو واحد على y وكنديرو برودوي، ولكن عاوتاني نوضحوا في الاشكاليه. الا بغيت ندير انايا حيت هذه دابا لاحظوا هي اكس بلس 3 فوا 1 سيغ y. يعني الا بغيت نطبق انايا هذه هنا، الا بغيت نطبق انا هذه هنايا راه مشكل. عاوتاني عندي هنايا نيجاتيف. اذا في هذه الحاله شنو خصني ندير؟ خصني نردها بوزيتيف بديك الطريقه ديال موان 1 سيغ y
باش تردها 1 على 2 1 و x بلس 3 ردها 1 6. ملي رديت المسائل بحال هكا دابا غادي نديرو برودوي. دونك البرودوي x بلس 3 غادي تكون عندي موان x بلس 3 سيغ y. 1 في 1 على 2 هي 1 على 2، 6 في 1 هي 6. عاد نتخلص من هاد الموان هادي، إذا غادي تعطيني x بلس 3 سيغ y غادي تولي ليا موان 6 موان 1 سيغ 2. نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي مزيان وما كاينش عندكم حتى مشاكل فيها، وعاودوا الفيديو دوزيام فوا الا لقيتو دي ديفيكولتي باش تفهموا. اذا نتمنى يكون الشرح وافي. ندوزو الان كيستيون 2. كيستيون 2. résoudre dans R les inéquations suivantes. غادي نحلو مترجحات فيهم قيمه مطلقه باش نطبقوا ديك القاعده باش تعرفوا كيفاش كتخدم القيمه المطلقه في حاله لي زينيكواسيون. الا كانت عندي انفيريور و بيان الا عندي سوبيريور. عندي 3 موان 5 اكس وعندي انفيريور ا 7. اذا بغيت نحل هاد لينيكواسيون اللي هي المتراجحه في ار. باش نحلها خصني نتخلص من القيمه المطلقه. القاعده كتقول لي الا عندي قيمه مطلقه ديال اكس انفيريور مثلا من واحد العدد مثلا ا، باش نتخلص من القيمه المطلقه راه كتعطيني اكس محصوره بين موان زا اي ا. معروفه هذه كقاعده شفتوها في الكود. اذا لا ميم شوز ايسي. باش نتخلص من هذه القيمه المطلقه غادي ندير 3 موان 5 اكس نحطو اونكادغي بين موان 7 اي 7. صايي. اذا وكنبدا نحل لينيكواسيون ديالي. كاين اللي هيقسمها على جوج يخدم هذه بوحدها ويخدم هذه بوحدها، ولا نقدروا نخدموها اون ميم طون. اذا باش نخدموها اون ميم طون باش نتخلصوا من 3 غنقصوا 3. اذا غادي نقصوا 3 هنا ناقص 3 هذه ما غاديش تبقى وغنقصوا 3 هنا. اذا كتولي عندي موان 10 7 موان 3 4. تري بيان. اذا الان اشنو غادي ندير؟ خصني نضرب في 1 على ناقص 5 او انني نقسم على ناقص 5 كلا الاطراف. بويسك انني غادي نقسم يعني غادي نضرب في عدد نيجاتيف غادي تقلبوا الاطراف. لاحظوا غادي نضرب هنا 4. تبعوا معايا باش تبان لكم. في 1 على ناقص. لاحظوا في 1 على ناقص 5 ناقص 5 باش نتخلصوا منه خصني 1 على ناقص 5 ثم ناقص 5 اكس فوا 1 على ناقص 5 ثم موان 10 فوا 1 على ناقص 5. إذا في هذه الحالة غادي تعطيني هذه موان 4 سور 5. لاحظوا موان 5 مع موان 5 غادي تمشي وغادي تبقى ليا اكس ثم غادي تبقى ليا 10 سور 5 اللي هي 2. لاحظوا وهنايا في نهاية المطاف لقيت الحلول ديال لينيكواسيون ديالي اللي هي محصورة بين موان 4 سور 5 اي 2. إذا كيفاش غادي ندير الحلول ديالي في هذه الحالة؟ كنديروها على شكل انترفال كيف ما شفتوا. يعني كنديرو اس عندي هادي ويكال يعني فيرمي وعندي موان 4 سور 5 غادي ندير موان 4 سور 5 عندي 2 كندير 2 وكنكون حليت لينيكواسيون ديالي بكل بساطة. صايي. اذا نتمنى انكم فهمتوا مزيان. نشوفوا الحاله الا كانت عندي سوبيريور. اذا في هذه الحاله عندي انفيريور. غنشوفوا في الحاله الثانيه الا عندي سوبيريور شنو غادي ندير. عندي هنايا 2 موان اكس سوبيريور ا 4. سوبيريور ا 4 باردون ستريكتومون ما كايناش اويغال. الوغ هنا عندي سوبيريور. سوبيريور كتقول لي القاعده الا عندي مثلا اكس سوبيريور ا ار واحد العدد ار. اذا باش نتخلص من القيمه المطلقه كنبدا بهذا الشكل. كتكون اكس سوبيريور ا ار و اكس انفيريور ا موان ار.
يعني ماشي كي بحال الاخرى كنديرو اونكادغي غير ديريكت. اذا هذه باش نخدمها كنردها نفس الشيء، كنقول دونك، وفي نفس القضيه عاوتاني كندير هنايا 2 موان اكس سوبيريور ا 4، يعني هذه كتبقى كما هي، و 2 موان اكس انفيريور ا موان 4، وكنحل كل وحده بوحدها. اذا في هذه الحاله عندي موان اكس 4 موان 2، وعندي هنايا موان اكس موان 4 موان 2. نخدمو على هادي دابا، موان اكس سوبيريور ا 2 دونك اكس انفيريور ا موان 2. جيسبر كو توتي كلير. اذا في هاد الحاله عندي انفيريور ا موان 2، اشنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير موان اكس انفيريور موان 6. الوغ اكس غيتقلب الرمز غادي يولي سوبيريور ا 6 باش نتخلصو من السين موان. اذا موان اكس انفيريور موان 6، اذا نتوما اكس انفيريور موان 2 في هذه الحاله اللي عندي هنايا. اذا كيفاش غادي ندير باش نكتب مجموعه الحلول ديالي؟ لاحظوا عندي الا رسمت هنا واحد الخط، غادي ندير هنا زيرو، غادي ندير هنا موان زا، غادي ندير هنا موان 2. عندي اكس انفيريور موان 2، يعني موان 2 غادي ندير هنا x inférieur à moins 2. x inférieur à moins 2. ثم عندي x 1 2 3 4 5 6. عندي x supérieur à 6. في نفس الوقت x supérieur à 6. يعني مجموعة الحلول ديالي كتكون عندي من موان الانفيني حتى موان 2. لاحظوا وبويسك عندي ستريكتومون عندي موان 2 ما داخلاش في الحساب، وعندي 6 من فوق، و 6 ما داخلش في الحساب حيت عندي ستريكتومون ما عنديش اوميغا. الوغ باش نتاكد واش عندي هذا الشيء صحيح غناخذ شي عدد في هذا المجال، مثلا ناخذ 8 صايي. اذا 2 موان 8 يتيكال كوا؟ يتيكال موان 6. اذا موان 6 لا فالور ابسولي دو موان 6 سي 6. الوغ عندي داك الشيء صحيح. اذا باش نجسد هذه الحلول كندير اس وكنفتح من موان لانفيني جيسكا موان 2 إونيون اتحاد من 6 حتى البليس لانفيني، وكندير بهذا الشكل هذا. اذا الا ما قدرتش نحول الحلول ديال لي زينيكواسيون على شكل لي زانترفال، كنحاول نرسم واحد الخط، واحد الروبير اللي هو اني ديمونسيونيل فقط، بحال الا كترسم محور الافاصيل ما كترسمش محور الاراتيب. وفي نفس الوقت كنخدم هادي وكنخدم هادي، وملي كنشوف او كنعني كنعرف واش كاينه اتحاد، بمعنى اتحاد الحلين، وكنلقى الحل ديالو هو هادو كما شفتوا في الكود. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. دمتم اوفياء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.